السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتنا و les clients تاعنا. كالعادة ندير لكم live واش دخلتنا بضاعة جديد. بارطاجيو لنا ال live وطلعوا معنا، الله يجازيكم. دخلنا couvre-lit تاع 220 mille، les couleurs في الشبه، دخلونا les couleurs شابين بزاف. هذايا 220، 220، في les couleurs كامل في الشباب. Bon les embrasses كيف كيف دخلوا عندنا ال rideau هذا شباب لامشة ما شاء الله، هذا qualité شابه بزاف. دخلتنا مخده ثاني، مخده في الشباب، qualité شابه بزاف، qualité في الواعر شابه ما شاء الله. قطينا اللي عنده l'allergique تساعدوه ما شاء الله. خشينا و qualité شابه بزاف، قطن ماشي بوليستر، هذه شابه بزاف. المهم بارطاجيو لنا غير ال live الله يجازيكم. نذكروكم بعنوان المحل ولاد يعيش الجواجله في ظهر البريد، في ظهر البوسطه. Bon les embrasses كاين، دخلونا les motifs شابين بزاف. عطينا تشوف، قلنا هذا الموديل شباب بزاف، يدير 30 mille، موديل جديد هذايا 30,000. فيه les couleurs، فيه بزاف les couleurs، فيه ال grenat، فيه في ال miel، فيه بزاف les couleurs. ها الالوان كامل فيه حاجة بالطبع. سامي هذه وراكم مونطيها، هذه مونطينا مثل حابة يشوفوها. هذه شابه بزاف، السعر تاعها 30 mille. عندنا les modèles، عندنا بزاف les modèles. ها هاي كاينه montée normal، ها هي شابه بزاف، ها هي ما شاء الله. هذا motif دخلنا اليوم، ها هو في الشبه. هذا السعر تاعو 30 mille، 30,000 للزوج، 30,000 للزوج. ها هو في les panneaux، في ال rideau يتمونطا، في ال rideau في les panneaux، في les panneaux. ها هو في الشبه، هاي ليه ها تمونطا هكايا، ها تجبد. السعر تاعو 30 mille للزوج، 30,000. شباب الموديل هذا شباب، ما تزيروش، ما يتزيرش بزاف، يتزير غير شوية، غير شوية اسمع يحكم. ها هذا 30,000، ها 30,000 زوج ب30,000، زوج ب30 mille. هذا motif شباب بزاف. وعندنا les motifs واحد اخرين، les motifs كاين عندنا في هذوما فاني شابين بزاف. هادو كاين تاع كروشي، كاين بزاف les modèles. Bon نروحو لكم لل couvre-lit دوكا. هذا double face شباب بزاف، دخلونا فيه les couleurs بزاف. السعر تاعو 220,000، 220، 220. فيه les couleurs، ها فيه بزاف les couleurs. ها تشوف les couleurs اللي دخلو. Bon دخلتنا مخده هذه ثاني les modèles، دوك نوريوها لكم. هذه مازالو tapis تاع 200، كاين tapis تاع 240، الله يبارك كلشي بالطبع. ها les couleurs كاع شابين. ها tapis تاع 240 مازال كاين، هذا شباب. وعندنا تاع ال défaut 180، وهذا هي 240 كاين، même تاع 230 ان شاء الله بالجمعة يكون تاع الصالون تاع ال défaut كاين 230 صح. Bon هذا تاع 320 كاين، les couleurs تاع 220. ها عطينا سامي les couleurs كامل شابين. ها هذا 220 double face شباب بزاف. ها 220. مرحبا بكم، بارطاجيو لنا غير ال live. نذكروكم بعنوان المحل ولاد يعيش الجواجله في ظهر البريد، في ظهر البوسطه. Les couleurs كامل شابين. ها ما شاء الله، سلعه في الشباب، la finition tissu qualité شابه، والسعر شباب 220، 220، 220,000. مرحبا بكم. المحل تاعنا متواجد في ظهر البوسطه تاع الجواجله ولاد يعيش قدام القهوة. وكاين les couleurs دخلتنا بزاف سلعه. مرحبا بكم. كاين هذا ثاني شباب، les couleurs كامل شابين. هذا في ال à fleurs، كاين اللي يحوسوا في ال à fleurs، les couleurs في ال foncé كاين الخميس تكون السلعة اللي حطيتها اليوم كاينه. مرحبا بكم. حنا في الحقيقة دائما دخلنا سلعه دائما. غدوه عشية ثاني تكون كاينه بضاعة شابه، كاين السلعة غدوه ثاني. المهم فيه بزاف les couleurs والسعر تاعو شباب. افتح لنا شو حبه سامي، افتح لنا شو هذه. كاين كامل les couleurs شابين، سومه شابه 220 الف، double face فيه deux coussins وال couvre-lit double face. ها هو شباب بزاف. عطينا تشوف، خدمناه لهم في ال drap هذا المرة اللي فاتت، خدمناه في ال drap خرج شباب. نحيتهم خايد. هاي سلعه شابه، سلعه ما شاء الله propre. هاي double face، شوف face في ال à fleurs. هاي شوف منا يشد معاه. ها les couleurs كامل شابين، les couleurs ما شاء الله. ها الله يبارك، سلعه ما شاء الله. double face تاعو ثاني شابه. ها وكبير، ها هو 220 matelassé، حاجة في شباب. شو double face. الله يبارك. même deuxième face ثاني شابه بزاف couleur تاعها. خلي فيه mesure. normalement 220 240 220، الله اعلم، 220 240. هاي ليك بطبع. هاي مخده ما شاء الله صح. وفي les couleurs حنا فتحنا لكم حبه، كاين بزاف الالوان كاين، ما نجموش نوريو لكم. المهم فيه بزاف les couleurs، بزاف les couleurs. couette تاع 280 راهي كاينه، même في ال tissu هذاك جاي في القماش هذاك شابه وفيها زوج مخايط. كاينه les couvre-lits سينين دخل. couvre-lit. ها. دومونداوه. صح، ها كاين، ها هو. هاي ليك دومونداوه. ها شباب بزاف هذا في شباب عندنا فيه. كاين الكابوتشينو. تبو زريعه اللي وصاوني عليها، قولها بلي كاينه ودخل، مرحبا بكم. même بيماك في رخيصة وكاين، ها هو ثاني تاع رايس، فيه ال rose، فيه trois couleurs. بيجاما، البيجاما كاينه، بيجاما سقساوني عليها تاع 75,000 راهي كاينه. عطينا تشوف باكيات من هنا. بيجاما تاع الترك، les tailles كامل كاينين متوفرين، 75,000، tissu coton. هاي les tailles من ال M 2XL، من ال M 2XL هاي كاينه، هاي كاينه، هاي les modèles 75,000، profitez. ها paquet فيه شحال؟ فيه quatre pièces. فيه هاي فيه حبه M وحبه L وحبه XL وحبه 2XL، وكاين les couleurs. ها هي سلعه في الشباب ما شاء الله، profitez السمانه هذه وتخلص هذه. جبنا واحد 1200 حبه، المهم ما بقات شي كاين، تبقى منا للسبت تكون كاينه ان شاء الله. صح، دخلتنا هذه المخدة شابه، ما عندناش تعميره باش نعمروها، ندير لهم échantillon. هذا مخايد، هادو مخايد les jetés شابين جايين بالكروشي، حاجة في الشباب. carré. carré. غدوه ان شاء الله نعمرو لكم حبيبات، خاطر ما عندناش تعميره، la fibre هاي في ال dépôt ما كاش. المهم هذه شابه بزاف، هذه مخده بالطبع، هاي زوج ب 140، زوج ب 140، هذه شابه بزاف. صح، عندنا هذه 85 في الزوج، هذه ايه 85، هذه 85. صح، فيها les couleurs، فيها اجبد لنا les couleurs خداوي، عطينا les couleurs تاع هذه. عندنا هذه ثاني 140 شابه بزاف، 140 ما شاء الله. عطينا كمل لنا تشوف، هذوما 85 في الزوج، فارغة فارغين، 85 في الزويج. عطينا ال blanc، مازال كاين ال blanc، فيها les couleurs، هذه شابه. وعندنا هذه ثاني 140 شابه، فيها les couleurs، تبدل لنا كل les couleurs تاعها. ها هذه 85,000، 85,000 للزوج. عطينا شو تاع 140، هذه les couleurs تاعها، les couleurs تاع هذه. ايوا هذه فيها normalement 3 ولا 4 couleurs ثاني شاب. هذه 140، 140. بارطاجيو لنا غير ال live الله يجازيكم. غدوه ان شاء الله مخده هذه نعمل لكم échantillon تاعها. عطيني تشوف هذه شابه، هذه ما شاء الله سلعه شابه بزاف. زيت صاحبي روح شوف من هيك. bon هذه هي مخده ثاني قوه، هذه شابه بزاف. هذه فيها deux qualités، كاين اللي ناقصه شوية 55، وهذه في الحر tissu قطينه 75، 65,000 ما شاء الله. هاي هذه خدمناها من قبل وخلصت لنا، عاودت دخلت قطينه وثقيله، même مخده كي تمسها تحس باللي مخده شابه بزاف. فيها les couleurs. فيها بزاف les couleurs، هام les couleurs تاعها كامل كامل متوفرين، les couleurs كامل disponibles. فيها ال gris clair، فيها gris foncé ثاني في الشباب، هاي gris clair. المهم السعر تاعها 65، 65. Les panneaux، دخلونا les panneaux، ال rideau كيف كيف. المهم كاين الجديد، مرحبا بكم. نعاودو نذكروكم بعنوان المحل: ولاد يعيش الجواجله، في ظهر البريد، في ظهر البوسطه تاع جواجه. اللي تلفت له رانا حاطين الرقم. والتوصيل، بزاف لهم يهضرونا على التوصيل، normalement التوصيل او كاين من غدوه ان شاء الله يبدا، ورانا حاطين لكم رقم الهاتف الخاص بالتوصيل. اللي مستكلف بالتوصيل انا حاطين لكم رقم الهاتف تاعو في الفيديو، في ال live هذايا. انا حاطين لكم محمد خداوي. هيا خلاص مريقله. المهم اللي يحب التوصيل يتصل، انا حاطين لكم رقم الهاتف وان شاء الله فيها خير. بزاف قال لك اقترحوا عندنا التوصيل، خدمناه وحبسناه، ان شاء الله محمد يكمل فيه. بارك الله فيكم والسلام عليكم.